زينب، زينب، الفرنساوية كابسين على بيت الهمشري. ولي على قامتي، معقول يكون؟ شو هذا اللي معقول؟ ما في شي يامو، ما في شي. قصدك بده يحققوا معه مشانك؟ وليش لحتى يحققوا معه مشاني؟ أكيد قالوا لحالهم إنه عم تلتقي فيه وشاف إيدك، لأنه ما شاء الله صارت سيرتكم على كل لسان. ويمكن كمان بده يسألوه عن الجبصين اللي بإيدك. والله كلام أمي مزبوط. علي. على مالك عمي، على مالك، عود ريح. ارتاح ارتاح. اعطيني ايدك شوي. لا خير خير ان شاء الله. شو قدران نكمل؟ بدنا نكمل عمي، بدنا نكمل. قول يا رب. يا رب. سلام عليك. مين؟ أنا أم عصمت مرت عمي. الله يجيبك يا طولة البال. يلا يلا جاية. أهلين أم عصمت، تفضلي. خير مرت عمي، سمعت إنه الفرنساوية إجوا على بيتكم. عم يسألوا عن عزام. وعصمت وينه؟ عصمت راح مع عمه على الصيد، لا تخافي عليه.